يلا ليلى بورصالي في تلمسان. يا سلام. يا سلام. بعد الطبعة تاع السنة اللي فاتت شفنا انه كنت متاثرة بزاف وطلعت على المسرح تاع تلمسان، قلت لنا باللي توحشت اني نغني في ولايتي. اليوم كان رحنا فرحانين بك وشفنا الجمهور التلمساني كيفاش كان يعني يتفاعل فرحان. مع وتفاعل bien sûr. الفنانين عامة. حبيت نشكر أو قبل ما نهضر بالاخير. يا عطينا تينا الاحساس تاعك بعدا. قبل ما نبدا نهضر على المهرجان، نتكلم على يعني الناس اللي قاموا بهذا المهرجان، نشكرهم على الاستضافه، نشكرهم اللي عطاونا الفرصه، وانا خاصة باش نرجع لتلمسان ونغني في تلمسان. هذه مده فعلا اللي ما غنيش وما طلعت على خشبه المسرح في مدينة تلمسان. كنت شوية متاثرة بهذا الشيء على خاطر يعني انا بنت تلمسان، وكان يعني غاضتني اللي مانيش نجي نغني في تلمسان. بصح الحمد لله اليوم راني هنا، وخاصة في مهرجان الحوزي، يعني هذا النوع الموسيقي اللي فخورة به مدينة تلمسان. يعني كان الجمهور غفير جدا، وانا عجبوني parce que كانوا يتفاعلوا معنا، كانوا يعني نشوفوا بلي هذا الجمهور ذواق، وهذا الجمهور يحب هذا النوع الموسيقي، يحب التراث. ونشكرهم على حسن الاستقبال حتى هنا. Voilà. ثم اعطينا كلمة على المهرجان، على اسم راك تتمنى في انا ماذا بيا المهرجان يزيد يكبر، يكون فيه ايضا فنانين اخرين، ربما مواضيع مختلفة كل عام. ماذا بيا يكون فيه ايضا يعني حتى الفنانين يقدروا ينجموا يتشاركوا مع بعضهم بعض في هذه المهرجانات، ماشي غير نجيو نغنيو ونروحوا. ماذا بيا انا يجيو يعني نتلاقاو مع بيناتنا احنا الفنانين، يكون فيه ثاني des masterclass، يكون فيه يعني لازم يكون المهرجان يكبر، باش هذا النوع الموسيقي تاع الحوزي اللي نعرفوه، يعني قصيدة تاع الحوزي معروفة، يعني تتغنى في الجزائر العاصمة، تتغنى في المالوف، ولكن احنا ماذا بينا تزيد تنعرف اكثر واكثر. عطينا النظرة تاعك ولا اللي عبيتها ما بين كي تغني الحوزي هنا في الجزائر وخارج الجزائر. يعني bon الاحساس كي يكون فنان يغني خارج الجزائر عنده مسؤولية، يعني انه هو سفير للبلاد ديالو، هو سفير للجزائر عامة، ماشي غير لمدينة تلمسان. هنا في مدينة تلمسان شغل نحس روحي في ال contexte ديالي، يعني في السياق ديالي، نحس باللي ما عنديش يعني difficulté ولا صعوبات باش نروح نجيب الجمهور ليا. الجمهور déjà يحب الفنانين الجزائريين والفنانين التلمسانيين، بصح كي يكون في الخارج y a une manière de devoir convaincre un public اللي ما يعرفش هذا الموسيقى. Donc حتى اختيار البرنامج ماشي هو نفسه كي يكون في الجزائر ولا كي يكون في الخارج، ماشي نفسه. Justement الجالية الجزائرية في الخارج، يعني حتى هما نشوفوهم في الحفلات تاعهم. وحنا ماذا بينا ماشي غير الجزائريين اللي مقيمين في الخارج اللي يجوا يسمعوا هذه الموسيقى، حنا ماذا بينا نعرفوا موسيقتنا للعالم، حتى الناس اللي ما يعرفوش هذه الموسيقى ينجموا يتعرفوا عليها. Bien sûr الجزائريين المقيمين في الخارج هما اللي حتى هما سفراء نتاع الجزائر في الخارج، وحتى هما ينجموا يهضروا على هذا النوع الموسيقي الناس واحد اخرين، يعني تاع هذيك البلاد اللي يسكنوا فيها. وحنا الفنانين الدور ديالنا اننا نخرجوا هذه الموسيقى ونعرفوها ثاني للخارج باش نزيدوا لها قيمة اكثر. كلمة أخيرة. كلمة أخيرة للجمهور التلمساني، نقول لكم يعطيكم الصحة، vraiment بردتوا لي قلبي، يعطيكم الصحة. فرحت بزاف اللي جيت نشوفكم، و voilà إن شاء الله نعاودوا نتشافوا une autre occasion إن شاء الله، et puis voilà يعطيكم الصحة، merci beaucoup. يعطيك الصحة، حنا نتمنى نشوفوك بزاف. إن شاء الله.